نصف كوب من الماء. يا ربي كوب سكر، كوب سكر، نص كوب ماء، تمام، وشوية ماء الورد. تمام. بنغليه شوي، هي صار عندي القطر. هذا بنسيبه على جنب لأنه له شغل بعدين. لاحقا بنرفع طنجرة على النار وبنضيف السمن. هاي نص كوب بهالطنجرة، ونبلش يا سمير يا عيني يا ابو عون نحمص السميد الخشن. السميد الخشن بدنا نحمصه حتى يتغير لونه ويعطيني نكهة، يعني تشم الريحة، تحس بالشعطة تبعته. تحمص. اه إذا ما تحمص لا، هيك صار برجع ايش ليلي. طيب. يعني صنف آخر بيطلع. فلازم نحمره. أثناء التحمير في عندي هون تمر، وهذا التمر طبعا من دون عجم، يعني البذر مشيول منه ومقطع ومفروم، بدنا نضيفه فيما بعد. تمام. نرجع احنا اهم شيء ضلكوا عينكم. طيب، وانت بتحمص صديقنا يلا. معتز ابو الامير بهني ام الامير زوجته ام الامير بالمولود الجديد، وبيحكي شكرا لامي وحماتي ام حسن ضاضة. نعم نعم. وفي عنا الدكتور اكيد خلدون نصير، كل التحيه والتقدير، بيمسي عليك. يسعد مساهم. ابو الليث الحبيب الغالي بيسال عن هاي فتة يا حسن. فتة هاي فتة بس. ابو الليث انت نفسك طيبه، انت من اكرم الناس اللي شفتهم، وجربها ولا تذوق حسن. والله عليك، اعملها وهو مداوم. طيب سمير، في عندي هون قرفة و شوية هيل مطحون. تمام. هذا إضافة من عندي. هاي الريحة بتحكي عنها. هاي لا، هاي ريحة بلش. خنشم بالله خنشم. هاي شفت هميت الريحة. أعطاها شعط. أنا لسه بدي كمان شوي سمير، كمان أوكي. دقيقة بس. بعدين رايحين نضيف مطيبات. أوكي. مطيبات هاي أنا ضايف اليوم قرفة وضايف هيل، وفيكم ما تضيفوها، يعني مش هالقصة اللي خلينا نحكي الكبيرة. أوكي. بس أطيب. الآن رايحين نضيف القرفة والهيل حتى هيك ياخذ شوية حرارة. وشوف يا أبو طه قديش الريحة الآن رح تتغير. تعال شم سمير، شو واصل لعندي. شوفوا هذا اللون بكفيني. تمام. بكفيني خلص. الآن راح أضيف التمر. يا سلام والله عليك. نهدي النار عليه. بدكم تنتبهوا لما يبلش يتحمص، بدكم تنتبهوا عليه لأنه بأي لحظة ممكن ايش ياخذ لون أسود، وإحنا ما بدنا هذا اللون الأسود. شوفوا كيف بلش عندي التمر يتطبخ مع السميد والسمن. ما ننسى القطر المصنوع من كوب من السكر، نصف كوب من الماء، وملعقتين كبار من ماء الورد أو ماء الزهر. نغليهم ونتركهم على جنب لأنه بدنا نسقي فيه هالمفروكة. هاي بدكش تتركها لأنه السميد شكله روحه مش طويل. أيوة. هذول الشيء اللي أبو عون بدك إياه. خلاص أبو طه. أوكي. بدناش نرفع إيدنا عن التحريك، خاصة إذا كانت النار عندكم قوية، لأنه بأي لحظة بتاخذ لون وبعدين بيعطيكم طعم مختلف تماما. تقريبا هذا اللون صار جميل جدا. خلينا نشوف اللون على الشاشة يا حسن. هذا اللون صار ممتاز، بكفي هيك. هذا شايفين كيف صار اللون. الآن ابعد غادي سمير. يلا بنضيف القطر. يا عيني. ونبلش ناخذه مع بعض حتى كله يتجانس مع بعضه. شوفوا يا سلام. هو بدنا نهدي النار شوية سمير عليه. احنا أوكي. بدنا نخلي السميد يتفتح حبته، ونحاول انه نهرس التمر كمان. شوف كيف التمر بلش ينهرس معي ويدخل داخل الخلطة. شوف كيف سمير لونها كيف صار لونها غامق. طلع غمق لونها بسبب التحميص وبسبب اني انا اضفت عليها التمر. تقريبا اطبخوها دقيقتين 3 حتى تكون عندكم عجينة مش ناشفة كثير ومش طرية كثير. شايفين تطلعوا. هيام طلال العدوان بتحكي عندي تمر وراح اعملها، بس مش راح تزبط زي ما بتسويها يا ابو عون. طب ليش؟ والله يسهل كثير. والله ما بدي شيء. والله والله ما بدي شيء، بس امشي على المقادير.
وعلى فن طهي، فوتي أيوة. على فن طهي راح يعطيك كمان مقادير بدقه، والفيديوهات راح تلحق، وعلى الانستغرام حتلحق سمير، وبكل مكان. صارت جاهزه. هاي الكيو ار الكود الوصفه صارت موجوده هناك، سويها هيك اليوم. سمير بتطلعوها وبتصبوها باي صحن عندكم. هون اي خلص صحن. اطفي ابو عون. خلاص انت هيك هون صبيتها، هيها صبيناها انصبت، أعطاها واتركوها تشكيل. لحتى تبرد تماما. شايفين كيف بيطلع لونها؟ يا سلام. لون ونكهه فخمه. الان بتجيبوا اي نوع قشطه عندكم. انا اليوم بستخدم القشطه هاي. بنضيف سمير، هات لك ملعقه. وذوق القشطه. تعال. والسكر او عندي فيكم راح. تسووا قشطه موجوده على فن طهي، للي ما عندوش القشطه البلديه، قشطه عاديه مصنوعه من الحليب والطحين. تذوق يا رعاك الله. بسم الله. وهي مع شوية عسل لحال. ايوه ايوه يا سمير، شايفين هاي اشي فخامه. هسا اللقم اللي راح تسويه سهاد، طبعا سهاد معانا اليوم اكيد. طبعا لقم مش حلا صح؟ لقم الشركسي حلا كمان. والله ما معي يا شباب. لا اليوم الحلو ما له والي. ما في اليوم ما في. الحلو ما له والي. تقريبا هاي نص كيلو من القشطه. طبعا فيكم تخففوا عنها شوي كمان اذا حبيتوا، بس احنا تلفزيونيا بنحب يعني هيك نزود. لكن 250 جرام قشطه بكفيها، اكثر شويه اقل شويه. شايف يا سمير؟ طلع تمام. يا سلام، منظرها حلو. ما شاء الله. الان هسا عاد الشغلات اللي فوق راح تيجي. ايوه. الله. شو الشغلات اللي فوق يا سمير؟ اكيد تمر. اول شيء عندي من التمر. حتى ايش يا سمير؟ نحكي لهم هذه فيها تمر. فيها تمر. يا عيني. بعديها فستق حلبي. تحكي اسمي ديالا مو داليا. نعم. ديالا ابراهيم، الله الله يحييك يا اختي الفاضله. حياك الله. رمى العسيري من المملكه العربيه السعوديه. كل التحيه والتقدير. بعدين اي نوع مكسرات عندكم تقدروا تحطوا كمان تقدروا تحطوا. جوز كمان صح؟ انا حاطط جوز. اها. حيعطينا هيك منظر حلو يا سمير. والله هاي مفروكه، والله معدله هاي. صح سمير؟ والله. فيكم تسووها. اسمع انا بدي اجيب لك مكونين ترش منهن على من فوق. ايش هم؟ هم؟ شو هن؟ القرفه والهيل. هيك يعني حبيه. حبيه بقدر. حبيه بس يعني مش قادر اقول لك عشان شيء. في بياض ابو عون. لا لازم يكون في بياض طبعا عشان تبين أنا القشطه. عارف، بدي بس عشان هاي الجو. والله مشان ما اكسر خاطرك. شايف؟ يا سلام، شايف انه بيجي؟ صراحه يعني فيك من أسوأ الافكار اللي ممكن حلو. تتخيلها بحياتك. بوركت شويه ورد زي سمير حجازي. الله يسعدك. شويه ورد هيك.